أنت امرأة لا أحسبها بالساعات وبالأيام، أنت امرأة تسكن جسدي منذ ملايين الأعوام، أنت امرأة صنعت من فاكهة الحب ومن ذهب الأحلام. اهلا البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كل لاباس، ان شاء الله تكونوا bien. Finalement رجعت لكم فيديو جديدة كالعادة. اليامات هذه راني شوية عندي انشغالات، c'est pour ça راني شوية نقصت لكم les vidéos، mais ان شاء الله راح نرجع لكم وبقوة. اليوم قررت اني نعمل لكم فيديو للعنايه بالشعر والجسم والوجه. حنعملوا عناية كاملة بالجسم، تسمى رايحين نعملوا فيها كل الخطوات اللي رايحة تعاونكم. و en même temps حبيت نستعمل هكا le thème rose باش شوية تجي حاجة spéciale فيه. المهم اول حاجة شعلت شمعة، على خاطر عبالكم بلي الشمع يمدوا واحد l'énergie هكا positive ويخليو الجو شوية متلائم مع بعضه. من بعد بديت نجيب في les produits اللي حنخدم بيهم وكلش، وحطيت كلش قدامي وبديت بشوية. المهم اول حاجة حنبدا بها هنا هي شعري. انا نغسل فيه اليامات هذه بالشامبوان هذا تاع شي، وموالمني ومعجبني خلاه. ملاحظة، شعري انا نوع تاعو جاف، تما الناس اللي شعرهم جاف قادر يوالمكم هذا الشامبوان، ننصحكم به على خاطر فيه زيت الخروع وفيه زيت الحرير وهكا، وهاد الزيوت تعاون الشعر به يتغذى. وانتم تقدروا تستخدموا اي شامبوان يوالمكم يوالم شعركم. انا هذا بقى لي فيه غير شوية خلاه، وزدت له شوية الماء هنا باه نكمل به، ومن بعد حنشري شامبوان جديد. ما نحبش نخدم بنفس الشامبوان plusieurs fois، دائما نحب نبدل، كل ما تفضلي واحدة ما نبقاش بها نبدل، اذا ما ولمتنيش نرجع لها، فهمتوا؟ باش شعركم ما يوالفش، اذا والف شعركم يولي ما يستفادش من هذاك le produit، ولا même le visage تاعكم ما تحكموش عليه نفس الغسول ولا نفس ال gommage، ولا يولي ما يستفادش. من بعد لميت شعري normal، ما درتلوش ماسك ولا ما درتلوش après-shampoing، خليته شوية ريح، وعملت له هاد ال brume هادية اللي هي للشعر ولل corps، فيها ريحه مليحة، و même temps تعطيك واحد l'hydratation خفيفة خلاها لشعرك وتخليه جاي fraîche. نعملها انا في شعري هكا من شوية شوية، ومن بعد نشيحو، يبقى شعركم نقول عليكم يعني عملتوا له ماسك، ولا نقول عليكم عملتوا له سيروم ولا حاجة، malgré texture تاعها جاية خفيفة كيما تعرفوا les brumes كل. Donc هذه هي اسمها PS Love. ومن بعد نعمل شعري بال lisseur وبال séchoir، وتاني نستخدم هاد la brosse باه انه شعري يتسلك bien ويبقى مريقل، على خاطر يعني حكمت مده كبيرة عملت فيها راحة من هاد المصادر الحرارية اللي نديروهم في شعرنا، سيشوار ولا بابيليس ولا، خليت شعري يريح على خاطر تعب منهم، قصيت les fourches ويعني عملت له تعديل عملت له تعديل كلي، ودرجة يعني مرة على مرة نرجع، والمرة هذه رجعت هنا. من بعد نروحوا لل corps. استعملت هذا ال gommage تاع فيليا برودكتس، دائما نحكي لكم عليه، جاي naturel bio، لل corps تاعي كامل، نعمل به حركات دائريه حتى يعني تشوفوه باللي اندمج وذاب في ال corps تاعكم. من بعد جبت هاد la boîte الصغيرة اللي راح نعمل فيها واحد ال gommage deuxième، mais جاي شوية soft، شوية خفيف وفيه راحة. استخدمت فيه هاد le gel douche تاع فينوس، هذا ال coup de cœur تاعي، هذا ريحته تهبل تهبل تهبل. Gel douche exfoliant، حتى هو فيه هذيك الحبيبات اللي تعمل gommage لل corps تاعكم. المهم وفيه ريحه مليحة، مخدوم بالريحه تاع زيت تاع بذور عنب الثعلب الاسود وفاكهة التنين، هذيك les fruits du dragon، معروفين هذوما الجايين rose، بس ريحته تهبل تهبل تهبل، جاية للبنات اكثر، يعني تليق للبنات هديه. ومن بعد هزيت quantité منه حطيتها في هذيك la boîte، يعني تستخدموا نتوما كيما حابين، تقدروا تخدموا هذا ال gommage وتخليوه يقعد، تخبيوه يعني في boîte وتخليوه. انا لا خدمت بالكمية اللي رايحة نحتاجها، يعني كي نعود نسحق نخدم، ما نحبش نخدم حاجة ونخليها تقعد لي هكا، يعني نخدمها حاضر تم بعد. المهم وعملت معاه السكر تاني، عملت واحد الزوز مغارف ولا هكاكا، وتخلطوهم مع بعضاهم مليح مليح حتى يوليو لكم كريم. زدت له انا هذا ال lait bébé، هذا به يمد لكم شوية ترطيب للجسم تاعكم في نفس الوقت، اللي هو حليب الاطفال. ما تكسروش ياسر منه parce que يعني مش حيزيد يفسد لكم ال texture تاع الخليط تاعكم. خلطوه مليح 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 مليح. حتى يولي شوية لزج ويولي كي تحكموا في يدكم يلصق. هاو كيفاه ولا. هنا نعملو به حركات دائريه للجسم تاعنا كامل. ما تقولوش كمية هذه صغيرة مش رايحة تكفينا، لا رايحة تكفيكم. انا مثلا ما نعملش به الجسم تاعي كامل كامل، نعمل به par exemple يديا parce que نسحقهم يبقاو hydratés، نعمل به رجليا حاشاكم، ونعمل به تاني الرقبة تاعي، وهذا هو برك يكفيني ويفضل شوية على خاطر كمية صغيرة راح تعمل لكم، يعني شتو هذيك النتشه صغيرة تعمل لكم تقشير المنطقة كبيرة. ومن بعد حكمت رجليا حاشاكم بعد ما عملت لهم التقشير بهذا الماسك، نعمل بهذه الاداة اللي نعمل بها تقشير عميق، يعني عندها هذيك الحجرة تعملوا بها حوافركم وتغسلوهم بهذيك اللي قدام هكا، وتعملوا بعد كي يشيحوا بهذيك اللي جاية لورا كيف كيف حركات هكا حتى تتقشر الجلد الميتة وتتجدد. وراها تقدروا تعملوا ترطيب لرجليكم باي ماسك عندكم. كاين هذاك تشمع تاني تقدروا تعملوه، انا نعمل بال lait bébé نفسه، يعني بعد كان hydrater بيه بعد ما نخرج وكلش على خاطر يخليها bien hydratée. بعد نستخدم هذا ال bath bomb، هذوما اللي يتحطوا في الماء من بعد رايحين يديروا لكم الرغوه هكا في الماء ويديروا راحة ويمدوا couleur، تعرفوهم normalement. كيف كيف شريتهم من عند فيليا برودكتس، les produits تاعها كل ملاح تلقاوهم يتباعوا. يشوفوا في الانستغرام في فيسبوك même ال numéro تاعها، درت لكم فيديو كامل على ال produits اللي جبتهم من عندها، رايحين تلقاوهم تلقاوه في la chaîne. donc رايحين تشوفوا les produits كل تاعها وزيهم naturel، كلش يعني طبيعي ومليح تاني، و même les prix تاعها raisonnable خلاه. شوفوها كيفاه جاية cute. وهنا زدت خدمتها من الداخل بال papier هداكا، ومن بعد مهم تحلوها وتحطوا في الماء تاعكم وتخليوها شوية حتى تسيب الرغوه تاعها وتسيب les couleurs تاعها. كي رايحين تقعدوا نتوما رايحين تحسوا براحة على خاطر déjà فيها الملح، وعبالكم باللي الملح عنده فوائد كبيرة لل corps تاعنا، ينحي هذيك الطاقة السلبية كاملة اللي في ال corps تاعنا. même اذا عملتوا بالملح الخشن وحده تاني عنده فايده اذا كانت ما عندكمش هديه. ومن بعد هنا رايحة نعمل نرغوي روحي بالصابون. انا اذا ما استعملتش الصابون في الدوش تاعي يقولوا لي ما درت والو، تما لازم حتى عندي gel douche لازم الصابون، ما نحس روحي بلي دوشت صح. استخدمت هذا تاع دوريكس بريحه الورد، ريحته تهبل، نحب انا الصابون اللي فيه ريحه الورد، ونحب تاني تاع دوف هذاك حتى هو يهبل يهبل يهبل، هذوما ما نستغنيش عليهم، يعني مش غير تاع دوريكس هذا، اي واحد فيه ريحه الورد يعجبني. بعد ما خرجت وكلش من الدوش ال corps تاعي واش بقات له l'épilation اللي لازم نديرها. انا نعملها ورا الدوش ما نعملهاش قبله، parce que شفت باللي ماشي مليح تعملوا قبله، surtout كي رايحين تستخدموا la crème هديه، على خاطر كي تدوشوا من وراها وتستعملوا الصابون تعمل لكم حساسية في ال corps تاعكم. تسمى خليوها هي اخر حاجة بال spatule تاعها هديه وتابليكوها في ال corps تاعكم، يعني حابين تنحيو وخليوها تروح 3 minutes 5 minutes هكاكا، تحسوا باللي بدا يتنحى. من بعد امسحوها وهذه هي، يعني vite vite سهلة وسريعة وما فيها حتى شيء، يعني ما توجع ما والو. بعد ما تخرجوا من الدوش وتريحوا ال corps تاعكم المسامات تاعو تتقفل وكلش، يعني مش directement هاد الخطوات في زوز تعملوا. من بعد ال déodorant، déodorant يعملوها مش directement في ال corps تاعكم، اعملوها شوية من بعيد شغل ودخلوا فيها. من بعد ن hydrater يديا ورجليا وال corps تاعي يديا هكا بهديه la crème تاع كادوب سوفت هديه ريحه اولمبيا فيها، وتخلي لكم راحة ملاحة في الجسم تاعكم. نستخدموا بارفان، انا نستخدم La Petite Lily هذه ريحتها مليحة وتعجبني، même اللي جاية صغيرة تاعها تاني تعجبني. وكيف كيف ما ديروهاش في ال corps هذه، ديروها فوق القش تاعكم، على خاطر toujours ال corps تاعنا يكون sensible normalement من الحوايج هذه اللي يعني ماشي مليحة ليه كي تابليكيوها directement فيه. من بعد نبروسي سنية، هنا كي نروحوا للاسنان نبروسي سنية بفليور هديه دائما نستخدمها انا، ودائما نحكي لكم عليها تاني باللي راهي ملاحة وتعجبني، mais دركا زادوا في ال prix تاعها خلاه. ونستخدم الوجي بعد ما نكون غسلته ونظفته bien، نستخدم له هاد المحلول هذا اللي تعملوه في وجهكم en cas كانوا عندكم حبوب ولا حاجة تابليكيوها فوق الحبة وتروح لكم تمتم. نروحوا دركا لل vernis، انا رايحة نحي ال vernis تاعي كامل كيما شفتوا، راني دايرة يد بيد بال dissolvant هذا تاع كريستال، ما بقاليش فيه ياسر، تسمى j'essaie le maximum اني نعمل به يكفيني. ونعاود نخدم ال vernis اذا كنت حابة، اللي هو هذا تاع ايسيما، هذا هو اللي كنت دايراتو. يعني انا نديرو في مده قصيرة عبالكم بالصلاة وهكا، تسمى نعملو غير كي نوت عندي خرجه قبل ما نخرج وكي نرجع نحيه. من بعد رايحة ن hydrater les lèvres تاعي بهذا lip oil اللي هو الزيت pour les lèvres تاع روز شيب، ريحته مليحة ويمد couleur خفيفة تاني les lèvres تاعكم. كما تقدروا تعملوا gommage بالسكر وبزيت زيتونه ولا vitamine E وتابليكيوها عليهم وتعملوا حركات دائريه. الناس اللي عندهم les lèvres تاعهم جايين sensibles هكا من يعني يتقشروا هذوك ويتجرحوا، تعملوا لهم من بعد هيدراتيو بزيت كيما هكا يوليو لكم يهبلوا من بعد شغل ما تحسوش خلاه باللي راكم تسحقوا rouge à lèvres ولا تسحقوا حاجة، غير كان gloss خفيف. هذه هي. من بعد انا نستخدم فلامينغو، نستخدمها في وجهي، ما نعملش بها وجهي كامل. وعندي هذه la crème hydratante تاع نيفيا سوفت نيدراتي بها وجهي. هذه روماركيت بلي تعملوها غير في الليل، ما تعملوهاش في النهار على خاطر تقلب لكم وجهكم اكحل خلاه. عملت لكم فيديو عليها وحكيت لكم، تسمى ما تقولوش دعاء قالت، اعملوها غير في الليل. هذيك تردوا حاطه فيها الضوء ما تضربش فيكم الشمس ولا. وهاد هما les produits اللي استعملتهم نعدتهم لكم. الحكاية مش كيما طولت هنا، يعني قد نهضر لكم فيها، هي تصرى في ساعة، تسمى هاك شغل الخطوات ورا بعضهم يجيبوا بعضهم. هذه هي. وكل واحد يستخدم les produits اللي عنده بالحوايج اللي عندكم، même وصفات طبيعية و les masques naturels وكلش يعني طبيعي، تقدروا تعملوا روتين حتى خير من تيعي. لبست البيجاما هنا وعملت déodorant وعملت الراحة وكلش وقعدت. من بعد خدمت شعري كما قلت لكم، على خاطر الخطوات ما كانوش مرتبين على اساس يعني كيف كنت نتبع فيهم، كانوا مرتبين على اساس اني بديت لكم بالشعر الاول، بعديك بديت لكم بال corps، من بعديك رحت لكم للوجه. بعد هنا الحاجة الاهم اللي هي انه الصحة تاعنا الداخلية تكون bien باه تبان علينا. انا نشرب les vitamines، عندي فيتامين هذا تاع المغنيسيوم ينقص من التوتر، من التشنجات العضلية، من التعب، من الارهاق، من كلش، مخدوم بفاكهة العاطفة ولا حاجة كيما هكا. والمانجو ريحته تهبل، قصدي ال goût تاعو بنين خلاه شغل حلوة. تحطوا واحدة برك في الماء، تخليوها تقعد شوية حتى ندير ومن بعد تشربوها. الناس اللي يخافوا ولا تغسلوا طبيب قبل ما تشربوهم، parce que كي تشربوها هذه وش يصرى لكم رايحين. يعني انا بعد ما اكتشفتها، يعني مش من الاول ما كنتش عابالي، كانت طول ترقدني، هي ترقدكم ومن بعد تنوضوا en forme، تنوضوا en forme خلاه من وراها، تسمى شغل تنحي لكم التعب هذاك كي ترقدوا. انا نشربها وتعجبني la vérité، malgré ما فيهاش ياسر، تسمى تبقاو chaque fois تشرو فيها. ما نشربهاش كل يوم، نشربها مرة في السمانه ولا قداه، باه ما يكونش عندي افراط في المغنيسيوم. تسمى عبالكم بلي الكميات تاعو شوية لازم يكونوا محدودين. هنا من بعديك قعدت في الليل، قعدت نقرا في القصة هذه تاع القصة هذه عندي من بكري، من نحب نقرا انا des fois en français des fois en anglais باه ما تروحليش la langue تاعي. هذه تاع cheval magique تاع باربي. وقعدت شربت هذا وقعدت بعد ريحت شوية ودرت. ومن بعد قعدت قلت لكم على خاطر كانت عندي نخدم المونتاج تاع الفيديو، قعدت باه نخدم فيه شوية وفي نفس الوقت نقرا في الكتاب، على خاطر الكتب دائما عندها اثر ايجابي فينا، دائما تخلينا يعني نتخيلوا ونعيشوا في هذاك الواقع اللي عايشين هما فيه في القصة، سواء كان كتب تاع تنمية بشرية، قصص، حتى قصص تاع دراري صغار، و des fois نقراهم. من غدوه انا ديسيديت اني نخرج، وكان الحال شوية سخون كما عبالكم، الجو راهو في حاله مرة يسخن خلاه مرة يبرد خلاه. تقريبا صيفت parce que الخرجه اللي كانت عندي قرابي بركة، وما كنتش حابة نلبس هكا حاجة خشينه ولا، كانت الحالة سخانه كي نقول لكم، قول علينا في اوت، تسمى سخانه صح. لبست هذاك ال pull blanc والسروال هذا blanc تاع زاغا يجي taille haute، ولبست معاه هذاك هذيك اللي كانت في ال rose هكا bonbon، la couleur تاعها مش باينة لكم bien هنا، تسمى مش كيف كيف. لبست معاهم هذا ال sac، حبيت كلش في ال rose، نفحت لي على ال rose نهارين هذوما comme la couleur تاعي préférée، تسمى نفحت لي عليها ولا كلش فيها. و même temps حبيت ال thème تاع الفيديو يكون في ال rose. voilà. من بعديك حطيت هاد ال portefeuille هذا، حطيت فيه الورقي تاعي وحطيت فيه شوية صرف وشوية صوارد، parce que كانت عندي خرجه قلت لكم قرابي بركة رايحة نشري شوية حوايج ونرجع. حطيتهم وحطيت ال kit تاعي، انا نستخدم kit هذاك، حطيته في la boîte تاعو هديه وخبيتهم. نحب كلش مفروز في ال sac تاعي، ما نحبش كي نحلو نلقاه مخبل في بعضها الحوايج، نحب كل حاجة نسحقها نجبدها facilement، ما نبقاش نتعب في روحي. حطيت ستيلو، حطيت هذيك الوحدة تاني فيها حوايجي وهزيتهم ورحت، تليفونها في يدي. من بعد كانوا صحاباتي جايين عندي، لبست هاد les boucles parce que كنا رايحين نديرو واحد ال shooting خفيف نتصوروا هكا. لبست les boucles هادوما ولبست معاهم تاني les bracelets parce que كنا دايرين كل thème rose، احنا في ثلاثة بنات. ما تقولوش هاد les bracelets كيفاه تلبسيهم parce que ما نلبسهمش برا، غير كي على la photo برك زعما كلش rose وليت لبستهم. ولبسنا تاني كلش كي بعضانا، كلش كي بعضانا، مش كي بعضانا 100% mais قصدي rose و blanc، هذا هو ال thème تاعنا اللي عملنا به les photos. عملت تاني مكياج خفيف خلاه في ال rose، ما تقولوش يعني عملت حاجة غامقه، عملت حاجة خفيفة خفيفة خلاه. عملت هاد l'écran total هذا تاع فينوس، ما عملتش fond de teint parce que هو déjà teinté، تسمى يمد لكم واحد le teint خفيف، يعني مش حاجة chargée. عملت معاه من بعديك directement شوية fard à paupières، عملتها في ال rose clair خلاه غير على جنب. ومن بعد استعملت هاد la palette تاعي الكبيرة تاع ال fard à joues، عملتها يعني منه من. ومن بعد عملت شوية من هذا le beige بالقدام، وعملت شوية marron في الحاشية، تسمى خلطتها هكا بين les couleurs هذوما خفافي خلاه. وعملت fard à joues rose. عملت من بعد في les lèvres تاعي هذا ال lip balm هذا اللي جي rose كيما هكا، عملت منه غير كمية صغيرة خلاه باه hydrater لي les lèvres تاعي en même temps يبدل les couleurs. عملت غيسيل والسلام عليكم. هادو هم الحوايج اللي استعملتهم هنا في المكياج هذا. شوفوا واش قال لكم هنا، قال لكم everything is better in pink، تسمى صح اي حاجة هي خير، يعني تعود في ال rose خير، surtout حنا البنات. voilà. المهم البنات هنا من بعد قعدت مع صحاباتي، عملنا des photos، عملنا هكا صورنا منا وقعدنا حكينا مع بعضنا شوية. يعني عملنا قاعدة هكا بلا تليفونات بلا والو، قعدنا غير نحكي ونحكي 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 parce que حنا عندنا ياسر ما تلاقيناش، وكي نتلاقاو عبالكم البنات كيفاه نضروا نحكي وكيفاه نضروا نحلقوا مع بعضنا، الوقت يعدي يجري بلا ما نفيقوا به. مهم ربي يدوم عشرتنا ان شاء الله، وربي يخلي لكم صحاباتكم الكل حتى نتوما. هذه هي. المهم هنا ومن بعد هنا رحنا ال fleuriste هذا لي وين تياتر، دينا من عنده تاني، صورنا شوية ودرنا des vidéos هكا باه نعملوهم في ال reels. المهم كما تشوفوا même ال thème تاعو حتى هو في ال rose، كلش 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 pinky pinky. عجبني خلاه décoration، عجبني même style تاعها كيفاه خادمينه هكا روعه. المهم هنا تقريبا نكونوا كملنا الفيديو تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش انكم دائما تخليوا لي les j'aime تاعكم، تخليوا لي les commentaires تاعكم اللي جايين positifs، اللي يمدوا لي انا تاني énergie positive. دائما يعني لازمنا مرة على مرة نعملوا كيما هكا قاعدة مع رواحنا، نحيو التليفونات، نبعدوا على les réseaux sociaux، نمدوا راحة لل corps تاعنا ولرواحنا باه نلقاو يعني راحتنا وهكا. نتوما تاني جربوها ورايحين تحسوا بالفرق، رايحين تحسوا بالفرق صح صح، تعودوا تكلموا في راسكم، تقعدوا مع رواحكم bien، تفهموا رواحكم، تشوفوا الحوايج اللي كنتوا حابين ديروهم وديروهم. l'essentiel j'espère تكون عجبتكم الفيديو، وتشتركوا في القناة اذا كنتم مشكم مشتركين، وعملوا لي j'aime اذا عجبتكم bien sûr، خليوا لي les commentaires تاعكم كيما قلت لكم، اقترحوا عليا فيديوهات جايين نديرهم لكم حابين نديروهم. استناوني في الفيديو جاي ان شاء الله، bye.